السلام عليكم البنات ومرحبا بكم اليوم معايا في هذا الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله راح يكون جولة في السوق نابل بتونس. الفيديو تاع اليوم الناس اللي تحب ال shopping وتحب تشوف les souvenirs وتحب تشوف، تحب تشري، تحب تتنزه، اليوم حبيت ناخذكم معايا في جولة خفيفة، في جولة في هذا السوق. صراحة انا عجبني بزاف هذا السوق وفيه حاجات شابين، فيه ملابس تقليدية، فيه توابل، فيه حتى الصوالح تاع الديكور، فيه les souvenirs، فيه صوالح شابين صراحة عجبوني، حبيت نشارككم معايا. هنا كما راكم تشوفوا البنات هذ الاشياء، هذو الكيسان، هذو carafes بالكيسان، كاين صوالح تاع ديكور، كاين عدة ديكورات كما راكم تلاحظوا لهنا، des vases، هنا les vases، هنا كاين هذا les tableaux. هنا كان التصوير شوية مزروب، ما عرفتش علاه خرج لي فيديو مزروب مع اني كنت نصور ببطء. هنا كما راكم تشوفوا هذو les tables ثاني عجبوني بزاف، tables de coin هذو حبيت نشارك معكم لقطات. كاين بزاف منكم قالوا لي ورينا وين رحتي، ورينا واش شريتي، ورينا، حبيت نعطيكم مقتطفات. هادو les plats ثان شابين، هادو المسياسات و les bracelets، هذا هنا كذلك عندنا كما راكم تلاحظوا هادو بزاف شابين عجبوني. هذا السوق في نابل في سوسة، بعيد على، ماشي في سوسة، في تونس، بعيد على سوسة حوالي بالك 30 كيلومتر ولا، ماشي بزاف، ماشي بعيد عليها بزاف. هنا كما راكم تلاحظوا كاين جبات، كاين عباءات، كاين ملايات. هذو الجبات اللي راكم تشوفوا فيهم البنات تاع هذو عجبوني بزاف كيما راكم تلاحظوا. هادو تاع الفوطه كيما قالوا هما، القماش تاعهم شوية خشين ولكن شباب. هادو الشيشة، عندنا منا القفف، هادو القفات ثاني عجبوني بزاف صراحة، عجبوني هادو القفات. كاين عندهم توابل ثاني شابين، توابل تاعهم. لاحظوا القفات لهنا كاين انواع واشكال والوان، وانتي واش تخيري، كل وحده على حسب الذوق تاعها. حبيت فقط نعطيكم لمحه، نعطيكم نظره، يعني اللي ما اشتري تنزه كما يقولوا. صراحة انا هاد القفوف ما شريتش منهم، ما شريت حتى قفة منا، فقط شفت وديت نظرة. في الحق الإنسان كي يروح يحوس ماشي لازم يشري، راه كاين كلش الحمد لله في بلادنا. تروحي ثم كل حاجة عندهم غالية، لأن احنا الدينار تاعنا الجزائري بزاف طايح، بزاف رخيص. كي تروحي ثم تولي تحسبي تسيبي روحك تشري فيها بالغالي. sauf لو انسان، انا ما نكذبش، حبيت انا من ثم شريت فقط des souvenirs، حاجات خفاف برك باش نحطهم des souvenirs، ما شريتش حاجات كبار ولا حوايج ولا non، لا لا، شريت des souvenirs خفاف نحطهم في الدار نتفكروا بهم تونس. هنا كما راكم تشوفوا عندهم الشيشة بزاف ثاني منا. اذا هنا كما راكم تلاحظوا عندنا هاد الجلابه عجبتني بزاف، هذيك الجلابه قماش تاعها شباب، مليفه، ما مطروزه، شابه، simple. هنا ملابس الاطفال، هاد la tenue grise هذه عجبتني بزاف، شريتها لوليدي الصغير. كاين عباءات، كاين هذه اللبسه بزاف شابه هذه. كاين هادو التريكاوات ثان اللي يبغي يشريهم des souvenirs، كاين درابك صغار، كاين des pochettes صغار، كاين بلايغ، كاين les babouches تاع الجلد، كاين هادو النجمال، كاين هادو الفوطات. هذو الجبات اللي قلت لكم عليهم. المهم حاجات بزاف شابين، يعني يا ريت لو كانت نصبت نصور لكم كلش، صراحة شابين عجبوني. اذا البنات هذه النهاية تاع الفيديو، نتمنى تكونوا كامل بخير وتهلاو في رواحكم. سلام، الى فيديو قادم ان شاء الله.